انت اش كتقولي على الرجالة؟ ما فيهم ثقة. قلت لك ما فيهم ثقة. تزوجي العفريت. خليت لك الزواج ربحي به، خليني غبيره. يلا سيري. تزوجي.